اوعوا تفتكروا ان الامر مش واضح بالنسبه لنا او ان احنا ايدينا، لا لا، احنا نعرف ربنا كويس قوي وهنقف قدامه، واحنا ما بنخافش من الموت، احنا بنخاف من لقاء الله اللي هيحاسبنا. فلو كنا احنا متاكدين ان اللي احنا بنعمله ده على الحق فما فيش مشكله خالص في الموت خالص. الموت ده جاي جاي، فين وازاي؟ ده بتاع ربنا سبحانه وتعالى. لكن اراده الناس اللي ربنا سبحانه وتعالى خيرهم، حد يستطيع ان هو الاراده ديت يسلبهم اياها واحنا موجودين؟ ده الكلام اللي انا قلته، لا، نروح نموت احسن، نموت احسن.